السلام عليكم. كي دايرة اختي، بخير؟ الحمد لله بخير السي الفقيه. حاولي اختي، التليفون ديالك ما عندكش ال réseau. تحول من بلاصتي. بخير اختي؟ نوض من هاد لاباس؟ البلاصه. الحمد لله بخير السي الفقيه، كي داير انت، بخير؟ الله يرحم رياض خويا، شكرا. اخبارات رياض؟ هاني الامور، كي دايرة اختي، بخير؟ الحمد لله السي الفقيه، الحمد لله بخير. اشنو سميتك؟ سميتي اسماء. اسماء، مرحبا اسماء. حداك شي تلفازه؟ نقصيها. الوالدة كتفرج، ماشي انا اللي حدايا التلفازه، انا غنمشي للصاله. مسحي الكاميرا ديالك يا مضبه، مسحي الكاميرا. واخا. ما ديريش صبعك عاد ضببتيها، مسحيها بزيف ولا بتريكو. اسمح لي، واخا، ها هو كلينكس حدايا. مزيان دابا السي الفقيه؟ مخيره، بخير؟ الحمد لله، الله يحفظك، الله يكبر بك. اسماء، شحال في عمرك؟ عندي 25. فين ساكنه؟ ساكنة في طنطان. طنطان، فين جات طنطان؟ صحراء؟ كاينه في الجنوب. الصحراء؟ اه، في الصحراء. طنطان، طنطان حدا قريبه لكم طاطا، طاطا؟ لا لا، حدايا قلميم. وطاطا؟ حدايا قلميم. طنطا راه الفوق، ماشي حدايا انايا، ماشي انا في الجنوب. ايوا، كاين طاطا تاهي في الجنوب. ماشي حدايا بعدا، انا كاينه حدايا قلميم، طنطان، كاينه العيون. دابا. السماره. طاطا، طاطا فين جات طاطا؟ طاطا حدا ورزازات واقيلا، لا؟ وشنو هو ورزازات؟ ماشي الجنوب؟ لا، وهذاك الجنوب الاخر، حنايا الجنوب اللي تحت هما راه في الشرق. المهم راه جنوب، انا ما قلناكش الشرق ولا الغرب. المهم حيت هما ماشي حدانا. هو المهم رياض، الله يحفظك خويا، الله يكبر بك. واخا، مرحبا بك اسماء، 25 عام، انت في طنطان ماشي في طاطا؟ لا، في طنطان. هاكا، وانت يا فايته مزوجه، مطلقه؟ لا، ما عمري تزوجت، عازبه. عازبه؟ عازبه، باقي ما عمري ما تزوجت. عزبه؟ اه. اش كديري في حياتك؟ والو، هاد الساعة جالسة في الدار. ما كديري ما شنو قريتي؟ ما قريتي، ما درتي حتى حاجة في حياتك؟ قريت ودرت الدبلوم ولكن ما خدمتش. مزيان، ثاني قريتي، شنو المستوى الدراسي ديالك؟ البكالوريا. وما خديتيش؟ وهذا العام كندوز bac libre عاوتاني. الله يسهل عليك. امين. اسماء، ما عندك حتى شي بليه، ما كتكمي، ما كتشربي، ما والو؟ ما والو السي فقيه والله. الحمد لله، البلية ما كايناش. كتصلي صلاتك ولا ما كتصليش؟ كنصلي الحمد لله. مزيان، ملي كتصلي تبارك الله عليك. الله يحفظك، الله يكبر بك. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين اسماء، ما بينه وبين؟ ما بين 27 حتى ل 35 سنه. ما بين 27 عام حتى ل 35 سنه. شنو المواصفات اللي باغا فيه؟ صراحة ما يكونش غير مبلي وصافي، هادشي اللي بغيت، غير ما يكونش مبلي وصافي، يكون ولد الناس وما يكونش مبلي. ما يكونش مبلي ويكون ولد الناس. ما عندك حتى شي شروط اخرين، حتى شي مواصفات اخرين؟ لا لا، صافي، هادشي اللي عندي والله ما واخا. حاجة صراحة. معنا اسماء، 25 عام، من طنطان، عزبه، عمرها ما تزوجات، ما عندها حتى بليه وكتصلي صلاتها. انسانه تتبان بنت الناس ما شاء الله، باغا شي ولد الناس ما بين 27 سنة و35 سنه. كاين شي ولد الناس هنا باغي المعقول يكتب؟ ما بين 27 سنة و35 سنه. بلاتي نشوفوا les commentaires. تفضل اخويا. السلام عليكم. راني شي ولد الناس ما بين 27 سنة و 35 سنه. طلع اخويا نشوفوا ما بين 27 سنة و 35 سنه. واخا طلع اخويا العزيز. السلام عليكم. سلامة الله اخويا، بخير. كي داير؟ ça va كلشي مزيان؟ الله يحفظك، بارك الله فيك. تفضل اخويا. مرحبا. ما فاتش طلعتي معايا؟ لا لا، اول مره، لا. مرحبا بك، سماك الله اخويا. مراد. سي مراد، مرحبا. شحال في عمرك؟ 33 سنه. نقص على الراي شويه. صافي. مراد، شحال في عمرك؟ 33 سنة فقي. 33 سنه. فين ساكن؟ عايش حاليا في البرتغال. هود شوية التليفون، هود. بحال هكا مزيان؟ اه مزيان، بحال هكا مزيان، صافي. مراد 33 سنه، ساكن في البرتغال. اييه. قول لي انت شنو تدير في حياتك؟ انا خدام chef de cuisine، كندير chef de cuisine. مزيان. شحال انت في البرتغال؟ غادي ندير واحد 6 سنين تقريبا دابا. سنين، مزيان. عندك الاوراق ديالك؟ اه، بطبيعة الحال، ضروري. مزيان مزيان. ما عمرك شتي رونالدو؟ كيدوز بعض المرات من من هوك. من هكا كيطلع عندنا. واخا، مزيان. انت مراد ما فيش مزوج؟ déjà كنت تزوجت، مزوج ومطلق. زوج مطلق، ما كاينش الاولاد؟ لا. الحمد لله. يعني ما تزوجتيش مده طويله؟ تقريبا واحد من 2019 2021. او عامين ما ولدتيش. ايوا ما كتبش. المهم كنت مزوج قاوريه، انا ما كنتش مزوج مغربيه. راك عارف العقلية ديال القاوريه كيكون شويه. واش زعما كنتو متفقين ولا؟ لا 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 لا، كان زواج، يعني زوج. لا، على الاولاد كنتو متفقين ما تولدوش؟ ما يمكن ما راك عارف كيما قلت لك الكوار، يعني ماشي غتزوج هي غتولد، خصها تدوز واحد الوقيته معاك عاد. اييه، يعني هي قالت لك انا ما باغاش نولد. بصراحة هي. اوكي، واخا. يعني انت ما عندك حتى شي مرض ولا شي حاجة ولا ما تتولدش؟ لا لا لا، صح، شنو مرض؟ لا. زعما فيك العقول ولا؟ لا لا لا، ما عرفتش، ما عمرني درجت كذا. واخا، قول لي البلية ما كايناش اخويا مراد؟ ما كتكمي ما كتشرب؟ مرة مرة كارو صافي. الشراب؟ لا لا، شرب. الكارو واش كان مدمن عليه ولا؟ لا، ايه، بحال هكا مرة يعني في الخدمة ولا يعني فاش كتسالي خدمة وصافي. كتكمي على الجوع ولا حتى كتكون واكل؟ لا، حتى كنفطر. واخا، كتصلي صلاتك ولا ما كتصليش؟ مرة هكا وهكا. واخا واخا، تفضل هضر مع السيده، تفضل. سلام اسماء، ça va كلشي مزيان؟ انت مزيان؟ يمكن راه كنعرفوا بعضياتنا صراحه، يمكن المهم كنعرفك. انا راه عرفتك. لا صراحة والله الا كنعرفها بالله. انا اصلا كنت ساكن في طنطان، انا كنت ساكن في طنطان. والاب ديالو كيعرف الاب ديالي. صراحة والله الله يعمرها دار سي حسن، ياك؟ اه، انا بنت. صراحة الله يعمرها دار. لا والله الا كنهضر معاك بنيتي افقي، اقسم بالله. عرفتي بانت لي في live، طلعت ال live صراحة والله. حلف بالله انت كتعرفها؟ اقسم بالله انت كنعرفها. وفين كتعرفها؟ كنعرفها، يعني كنعرف با صاحب الوالد ديالي، با كان عنده قهوه، الوالد ديالي كان عنده محل. ولكن فين كتعرفها؟ هو راه طنطا مدينة صغيره، ما طنطا كبيره، طنطا مدينة صغيرة كتعرف كلشي الناس اصاحبي. علاش انت في طنطان؟ لا، انا عايش في البرتغال، قلت لك انا كنت ساكن في طنطان يعني فاش. لا، كنقول الاصول ديالك انت في طنطان. انا تزاديت في طنطان وكبرت في طنطان، ولكن الاصل ديالي ماشي من طنطان، انا من اكادير. وهادو واش ولاو دربكم ولا؟ وياه. الدرب راه قريب حدايا والله العظيم بالله. وبنت درب، بنت الاب درب. ديالو عنده المحل حدا القهوة ديال الوالد ديالي. عرفتي المحل ديال با حدا المحل ديال الوالد، الله يرحمهم. الله يرحمه. سبحان الله. مسكين. وحق الله العظيم، اقسم بالله. عرفتي طلع بانت لي، قلت شو سبحان الله العظيم، طلعتيني معاك انا. بلاتي، باه سميتو انتيا؟ سميت باه؟ الصراحة ما عقلتش على السمية ديال الاب ديالو. با سميتو حسن، انا كنعقل على با سميتو حسن، حسن. هو عقل على سميت الوالد ديالو بابا. سميتو سميتو حسن. المهم والله حتى كنهضر معاك الظرف قريب بالله، ماشي كنكذب عليك. سبحان الله. المهم. راه شوف، عندها اختها كبيرة وعندها خو. بلاتي بلاتي بلاتي، كتسول امها، بلاتي كتسول امها. هذاك السيد اللي مات الله يرحمه، اللي كان عنده المحل حدا بابا، سميتو عمي احمد، سميتو احمد. الوالد، والله. الوالد ديالك هذا؟ اه، الوالد ديال الوالد الله ديالو الله يرحمه. يرحمه. الله يرحمه. شو سبحان الله، العالم شحال شوف صغير. الصدفه، عرفتي واحد الحاجة نقول لك رفقي، اقسم بالله، عرفتي راه كان وانت بعض المرات كلشي كنبغي نطلع كيكتب نسلم مهتم. عليك oui. كلشي كيكتب مهتم، سبحان الله العظيم. شوف فين غنطلعك انت، سبحان الله، غتكون كتعرفهم. وعرفتي شنو، والله الا بعض المرات كنبغي نطلع نسلم عليك، اقسم بالله يمين، انا كان متتبعين ديالك، ولكن يعني فهمتي غير بالصدفه. شوف سبحان الله العظيم، بانت لي في ال live، قلت ليش كدير هذيك في ال live؟ ما عرفتي، قلت الله تنصيفط بالله وانت طلعني، حاجة عاديه. سبحان الله العظيم، حق ولا بقيت شتا كتشوف شي شوفات. فهمتي تلعب هيك، وانت بغيتي تعرفني على وحده انا كنعرفها اصلا. ولكن اجي نقول لك، واخا هي بنت دربكم ياك؟ والله الا بالدرب بالله. أجي نقول شوف، لك، راه كنعقل على باقا صغيره، كنعقل على باقا صغيره. ولكن ما عمرك ما دخلتي عندهم للدار؟ لا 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 لا، صراحة وراك كتعرف الناس المحافظين شوية وراك عارف. ولكن ما عمرك زعما ما عمرك هضرتهم، ما عمر حتى شي حاجه؟ لا لا، jamais jamais. عمري هضرت معاه. انا شو عرفتي، اختها الكبيره كانت كتقرا معايا في الاعداديه، اختها الكبيرة والله. سميتها؟ والله ما نكذب عليك، والله ما بقيتش عاقل على سميتها. المهم عندك اختها الكبيرة كبيرة؟ كنعقل عليه. عندي. الله العظيم وصح. ايوا شو سبحان الله العظيم. المهم العالم صغيرة وليد. هي صغيره عند دارها. اه، هي الصغيره. اه والله. لا، راه فاش رحلنا من حداكم، الوالدة عندي كانت زادت عندها بنيه. ما انا ما في راسيش انا. المهم انا اللي عاقل عليه هو ديك ها هي. حيت انا طنطا خويتها تقريبا في 2017. السلام عليكم. هذه اختك الصغيره؟ هذه اختي الصغيره. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طنطا خويتها في 2017 2016، يعني صافي ما بقيتش، يعني كنت خدام في اكادير، من بعد صافي جيت لهنا. تحولنا حنايا، تحولنا في 2000 2000 ما عرفتش، 2011 وقيله. عاد. المهم الناس الله يعمرها صراحه. يعني انت مبدئيا كتعرف هاد الناس؟ لا، كنعرفهم، عارف انا عارف القياس. ياك؟ لا لا، عارفهم والله، كنعرفهم مزيان صراحه. الله يعمرها دار، انسانه طيبه. المهم انا طلعت، شوف، انسانه طيبه، الله يعمرها دار، والديها الله يعمر لهم الدار والله. هذه يعني بشهادة ديالي انا، والله العظيم. الله يحفظك، الله يكبرك. وشنو دابا، واش بغيتيها ولا؟ وشوف، قال لك اللي بغى شي وحده راه عارف فين كاينه. يعني انا طلعت، شوف، والله الا طلعت بحسن النيه نسلم عليكم، اقسم بالله، نسلم عليك انت وسلم عليها بزاف هي وكنتمنى ليها الخير والله صراحه. دابا حنا عرفناك دابا انت في كاينه، ولكن انت واش بغيتيها ولا ما بغيتيهاش؟ انا اصلا والله ما كنفكر في الزواج حاليا ودار الفقيه، كذب عليك. ايوا. ما كنفكرش في الزواج حاليا. انا نكذب عليك وندخل نطلع نبدا نشرق ونغرب، لا. لا لا لا، كنشكرك على هذه القضية صراحه. والله لا، انسانه طيبه، شوف والله لا إنسانة انا طيبة عند شوف وتحياتي ليها. شوف، انا كيعجبني بحال الناس بحالك، كيطلع كيهضر بوجهه، كيتكلم بطاقة عالية وكيهضر بكلام راقي، وما طالعش باش يتفلى على شي بنت الناس. كنحيي لا فيك لا لا. القضيه. لا لا لا، jamais jamais. وانت راك انت بين ود الاصل صراحه، لا انت لا هي صراحة ناس الله يحفظك معقولين. ليا ود الفقيه، شكرا بزاف، الله يحفظك ليا ود الفقيه، وتحية لك اسماء، سلمي على الوالدة وتهلاي في راسك وتهلاي في الوالد. الله يحفظك، بارك الله فيك. شكرا اخويا، شكرا شكرا. الله يعاونكم، الله يحفظك. الله يحفظك، شكرا. ودابا مهم خدينا الشهادة من عند انسان تعرفكم من قريب انكم ناس مزيانين، وصراحة هذه الشهادة زوينة هذه صراحه. الا كان شي ولد الناس هنا معقول كما سمعتوا. يعني والدي الله يعمر لهم الدار، وهذا السيد راه انسان كيسكن حداهم. فاذا كان شي انسان معقول مرحبا، يكون شي انسان معقول يطلع معنا مرحبا به. السلام عليكم. وعليكم السلام والسي الفقي. مرحبا خويا. بخير انيا. مشكل عندي 47 عام. 47 عام هبط مالك غادي جدها ولا كيف 47 عام؟ شحال قلتي لي العمر خصك يكون عنده؟ من 27 حتى ل 35. من 27 عام حتى 35، 40، 43. مالك انت مالك تحمستي بزاف اصاحبي. والظريف حتى هو كيطلع شي وحدين. راه من 27 عام حتى 35. هاد السيدة اللي بغاها العمر ديالو ما يفوتش ما بين 27 عام و 35 عام. الا كان شي ولد الناس في هذا العمر. يوسف مرحبا، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. خويا يوسف، السلام عليكم، كي داير اخويا؟ مرحبا، ça va الحمد لله. اخويا مهتم باسماء؟ في الحقيقة انا عاد دخلت ال live ديالك، باقي ما شفتش شنو باغا. شنو باغا؟ هبط هبط، تديري داك ال casque في ودنيك تقول غدوز الاخبار في الرابعة. هبط، ما عرفت شنو باغا. اش غتبغي؟ شاورما؟ اش غتبغي؟ غتزوج؟ اش هاد المصيبة هذا تا هو غادي كيتمشى عليا في الدار، كيتمخطر عليا تما. ارى لي شي ولد الناس. الو السلام عليكم. الو علي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. خويا دير الكاميرا. دير اخويا، هي بلاتي اخويا، دابا بلاتي دير الضو. في سكن اخويا، في سكن، في سكن. اكادير اخويا، اكادير. اكادير، واخا دير الكاميرا ديالك. اكادير اكادير. شعل شعل شعلها. هي بلاتي. اكادير وفلا. هاك. الو شعل أصاحبي. ها هي. هبط الله يشعل عليك. اش غنقول لك؟ هبط. ارى شي ولد ناس، راه ظريف شي ولد ناس. عاودي اختي انت النداء ديالك، عاودي عاودي. عرفي سميتك. بغيت سميتي اسماء. في عمري 25 عام. بغيت شي راجل ما بين 27 حتى ل 35 سنة، شخص مقبول، غير ما يكونش مبلي وصافي. السلام عليكم. خويا تفضل اخويا. اختي تعرفي ديري مصايص؟ راه شي ولد الناس ما بين العمر ديالو ما يكونش فايت قلتي 35 ياك؟ اه. واخا مرحبا. السلام عليكم. السلام عليكم سي فقيه. تفضل اخويا، مرحبا تفضل. انا ندير الكاميرا وانا معاك، اسمح لي ندير الكاميرا. كتعشى؟ والله الا راني في الكوزينة السي فقيه، اسمح لي واحد الدقيقة دابا. شي طايه شي عرفتي شنو طاجين؟ كناكل ميلفايد المغرب. الله ميلفايد المغرب. يا عرفت داك سلام. ميلفايد المغرب. شحال في عمرك بعدا؟ شحال في عمرك؟ العمر ديالي 29 السي فقيه. يلاه دير الكاميرا ديالك، الكاميرا ديالك. انا السي فقيه اصبر. مرحبا مرحبا مرحبا. مش من بلاصة في المغرب انت؟ انا السي فقيه من فاس. تحية الناس فاس. اصبر انت، اصبر اصبر هيا نجلس، اصبر. شعلها اخويا، شعلها. دابا شعلها شعلها. والله غير اصبر، ما بغيتش نبان كناكل داكشي. السلام عليكم. وكي داير السي فقيه لاباس؟ خويا فين طلعتي معايا؟ لا والو، jamais السي فقيه اول مرة. خويا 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 فمك بعدا. داك الشيء. نضغ نضغ. وحنا واجدين السي فقيه. خويا سماك الله. وسميتي السيمو السي فقيه. السي محمد ماشي السيمو. سيمو ولا بيمو. اخويا السي محمد، محمد قول اخويا شنو السي الله يهديك. يا محمد السي السي محمد شحال في عمرك؟ 29. 29 سنه. فين ساكن؟ ساكن دابا راني في فرنسا. فرنسا، مزيان مزيان. عندك وراقك؟ لا مريض الحمد لله السي الفقيه كلشي. الحمد لله. شنو كتخدم؟ اشنو الخدمة ديالك؟ la maison ديال الطوموبيلات، fabrication. مزيان، يعني كتخلصوا مزيان؟ الحمد لله البركة ديال الله السي الفقيه. الحمد لله. انت يا فايت مزوج؟ لا والو السي الفقيه. هاد السيدة بغيتيها على الحلال؟ لا تفاهمنا السي الفقيه، علاش لا؟ كتكمي، كتشرب، كتنفع؟ لا ما كندير حتى حاجة السي الفقيه، الصلاة والعبادة والخدمة الحمد لله. الحمد لله. واخا تفضل هضر مع السيدة. السلام عليكم اختي، لاباس؟ سلام. والله ما كنسمعك اختي. وعليكم السلام اختي. كي دايرة؟ مزيان. انت في المغرب ولا كاينه هنايا في فرنسا؟ لا انا في المغرب. مزيان تبارك الله اختي. وشنو زعما المواصفات ديالك وهذا الشيء اللي باغية انت اللي؟ انا بغيتو غير ما يكونش كيشرب ولا زعما البلية en général ما تكونش فيه. لا اختي حنا ما مبليين ما حتى حاجة الحمد لله. الحمد لله داكشي اللي الحمد بغيت. لله. وشنو المواصفات ديالك زعما؟ ما عنديش مواصفات عادي، بغيت راجل يكون مقبول ويكون ولد الناس، هذه هي الاهم. وانت هي باغية زعما تجي لنا لاوروبا ولا تجلسي تستقري في البلاد في المغرب؟ صراحة ما عرفتش، ما كنتش كنظن نلقى شي واحد زعما كان برا، كيصحاب لي غير المغرب فهمتي. فهمت. ما عنديش. وان شاء الله اختي الا كانت شي حاجة نهضروا ونتفاهموا وديك الساعتين. لا بلاتي اخويا، انت شنو هما الشروط ديالك في المراة؟ انا باغيها تكون غير بنت الناس، واهم شرط عندي هي تجلس في الدار ما تخدمش. ما تخدم؟ ما بغيتيش مرتك تخدم؟ لا والو ما باغيهاش السي الفقيه، باغيها تجلس في الدار. أنا. مزيان. انت ما باغات موافقة عليها؟ هذا هو الشرط الاهم اللي عندي مطلوب انا، هو تجلس في الدار. واش موافقة عليها ولا لا؟ موافقة. وبالنسبة للزيف، واش تبغى دير الزيف ولا ما عندك مشكل؟ هذيك حاجة باينة هذيك السي الفقيه. ضروري دير الزيف. المهم هي خصها تقتنع بهذه الفكرة باش دير الزيف، ماشي انا خصني نبزو عليها. شي نهار مثلا طلعت لها مثلا سميتها l'adrénaline المخ، وقالت لك انا بغيت نصايب شعري في الصالون وبغيت نلبس talon احمر وشي صايه ونخرج نسهر مع صحاباتي. صافي هذيك ما بقات حتى حاجة ديك الساعة، ما بقات الرجولة، ما بقات حتى حاجة. والله ينعس الشيطان السي موحد، الله ينعس الشيطان. بدي على الفخي. قلت لك صافي ديك الساعة. يعني واخا. وانت شنو هما الشروط ديالك؟ انا راه قلت لك السي الفقيه. انا راه قلت لك اش ما بغيتيش يكون الفقيه. اسمعني السي الفقيه، السي الفقيه حنا كنهضروا شي حاجة فيها المعقول ماشي الضحك ولا. انا بانت لي السيدة بطبيعة الحال. شوف انا كنسول، عرفتي ملي كنسولك بنت الناس سعيدة شكرا، ملي اسمعني، انا ملي تنسول بعض الاسئلة كاين بعض الرجال اللي ما عندوش مشكل. لا السي الفقيه حنا رجال تبارك. لا دابا اسمعني، دابا انت راجل وما رجال، دابا كلشي دابا انت راجل وتا هو راجل، دابا هو كل واحد، شوف كل واحد والتفكير ديالو، ما يمكن ليناش ندخلوا في التفكير ديال عباد الله. كاين هذاك راجل وانت راجل، هذاك كيخمم في تخمام، الاخر كيخمم تخمام، فهمنا؟ قول لي انت يا خدام مرسم؟ لا انا مرسم السي الفقيه. ما عندكش مشكل في الخدمة ديالك يعني؟ هاد السيدة ما غتكرفش عليها؟ لا حاشا ولله السي. وهاد السيدة كاينه في المغرب قادر تطلع، غير خصها شوية تصبر معايا وصافي، ماشي خصني في البلاصة داك الشيء نطلعها، ولا خصها شوية ديال الصبر وصافي. شحال تقريبا ديال الوقت؟ المهم راك انت تبارك الله راك عارف الاجراءات اللي كتطلبوا هنايا ديال الاوراق وديال داك الشيء باش كتجيب المراة من المغرب. شحال تقريبا ديال الوقت؟ maximum عام ولا بحال هكا عاد باش تقدر لها تطلع. عام. وانت يا في خلال من خلال هذا العام واش انت يعني غتهبط عند والديها؟ حاجة باينه، والدي غادي يتعرفوا على والدي. انت والديك فين كاينين؟ كاينين هنايا في فرنسا. فرنسا، يعني غتهبط معاهم المغرب؟ ايوا حاجة باينه، مالي غادي نمشي نخطب بوحدي السي الفقيه ولا؟ لا بغيت نسولك، حتى انا ما عرفتش انا والديك فين كاينين. لا كاينين هنايا، تا هما في فرنسا كاينين. تعاون، توكلوا على الله. ايوا المهم خويا دير ليها abonner، t'abonner مع اختي، abonner معاه وتواصلوا الوالدين ولا تفاهمتوا الله يسهل. نهضروا مع هذيك الساعة ونشوفوا ونتفاهموا، وديك الساعة هي تهضر معايا ونهضروا، حيت ما جاتش في البلاصة. طبيعة الحال، طبيعة الحال. كاين ولا ما كاينش الله. السي الفقيه؟ ضروري تعرف انسان العقلية ديالو كي دايرة، ماشي مشكل. الله يسخر لكم الامور، تبارك الله عليك اختي، الله يعاونك اختي، الله يعاونكم.